Audio Jungle. هنا في شمال الجزائر ترتفع هامة هذه القمة الجبلية الساحرة التي تتدثر بغطاء ناصع البياض من الثلوج الكثيفة. وفي هذه الفجوة المظلمة التي ما زال الغموض يكتنف جل أركانها، عثر فريق استكشافي مغامر على جثة رجل متوسط القامة ذو ملامح بيضاء. لقد تبين أن هذه ليست جثة عادية، ولكنها محنطة بشكل عجيب وغريب، إلى درجة أن جلد بشرتها يغوص بمجرد الضغط عليه ثم يعود إلى طبيعته بعد انتهاء الضغط. إنها مومياء رجل الثلج الغامض التي حفظتها ثلوج جبال الجزائر لعقود طويلة ثم اختفت فجأة. أين عثروا على هذه المومياء الغامضة؟ ومن هو رجل الثلج هذا؟ وما سر اختفائه المفاجئ؟ هيا بنا نكشف التفاصيل. أهلا بكم وكل التحية لحضرتكم. في الشمال الجزائري وعلى امتداد ولايات تيزي ووزو والبويرة وبجاية والمدية ثمة سلسلة جبلية طولية عملاقة، وهي جبال جرجرة التي تنفرد بروعة مناظرها الطبيعية ومعالمها العذراء ذات النقاء النادر، مما جعلها تصنف ضمن السلاسل الجبلية الأنظف والأجمل في العالم قاطبة، حيث تكتسي برداء أبيض ناصع من الثلوج على مدار السنة. تتباين كثافة هذا الرداء الثلجي بتباين الفصول، مما يجعلها وجهة سياحية مفضلة لهواة التزلج على الجليد. وفي القلب منها ثمة عديد من الخوانق والوديان والبحيرات العجيبة التكوين، بينما على حوافها هناك غابات كثيفة من أشجار البلوط والأرز الجبلي والصنوبر. وفي أكنافها تعيش الكثير من أنواع الطيور والحيوانات، بعضها نادر ومهدد بالانقراض. أحصي منها أكثر من 10 أنواع ثدييات مثل الضبع المخطط والوشق والمكاك والثعلب الأحمر. وهناك غير نوع من الطيور الضخمة أو بالأحرى الكواسر مثل النسر الملتحي وكاسر الجوز القبائلي. ولأهمية طبيعتها الفريدة اعتمدت كمحمية وطنية وعالمية منذ العام 1983 للميلاد. وهنا في هذه القمة الشاهقة والتي تدعى تيرودا الواقعة في وسط السلسلة الجبلية، اكتشف بمحض الصدفة مداخل مجموعة كهوف ومغارات، إلا أن أحدا لم يجرؤ على الدخول فيها لتعدد دهاليزها وسماع أصوات غامضة تخترق الصمت المحدق بها بين الحين والآخر، خاصة في الساعات الأخيرة من الليل. فقط مغارة واحدة يطلق عليها في التراث الشفهي المحلي مغارة الموت. لقد نجحت بعثة استكشافية يترأسها مغامر يدعى بيون من الولوج داخل المغارة في العام 1923 للميلاد، إبان فترة الاحتلال الفرنسي للجزائر، وذلك بعد أن أخذت احتياطات الأمان ومرابط الحبال المتينة حتى لا يفقد المغامر داخل عمق المغارة التي تتسم بالعتامة الشديدة وتعدد الدهاليز والممرات الفرعية التي تضيق بشكل يصعب مهمة استكشافها. إنها ممتدة لنحو نصف كيلو متر، جدرانها مغطاة بالثلوج، وتتدلى من سقفها الكثير من النوازل ذات الأشكال العجيبة. وفي إحدى أركانها كانت المفاجأة التي أزعجت المغامر حتى كاد يفقد السيطرة على أعصابه. لقد بدأ يصرخ بكلمات غير مفهومة، وبعد نحو دقيقتين عاد إليه الهدوء النسبي ليخبر زملائه خارج المغارة بأنه يقف الآن أمام مشهد مهيب، حيث تركض بسلام جثة غامضة كاملة الملامح سليمة الأعضاء. إنها جثة رجل الثلج. وكان السيد موريس رئيس المجمع الأثري لقسنطينة قد عاين هذه الجثة الغامضة، وقال إن جسدها حفظ بطريقة مدهشة. البشرة بيضاء تشوبها صفرة طفيفة، والعضلات الباطنية والطرفية الدقيقة
تبدو واضحة بشكل يثير الاهتمام. ويضيف: الشيء الغريب أنك إذا ضغطت بإصبعك على عضلة اليد أو أي جزء من الجثة فإنها تستعيد شكلها تماما، وكأن النبض ما زال يسري في عروقها. والأكثر دهشة وغرابة في أمر جثة هذا الرجل الثلجي أنها لا تنبعث منها أي رائحة من روائح التحنيط كتلك التي تتسم بها جثث ومومياءات الفراعنة في مصر القديمة. وقد وصفها أحد شهود العيان بقوله: إنها تحتفظ بشكلها وطراوتها كما لو كانت مدفونة في التو واللحظة. سبحان الله. جدير بالإشارة أنه لا يعرف تحديدا تاريخ جثة هذا الرجل الثلجي، إلا أن غير واحد من الباحثين الذين عاينوها عن قرب اتفقوا على أنها تعود إلى القرن الثامن عشر للميلاد. وثمة أسطورة متداولة في الموروث الشعبي الشفهي لسكان المناطق المتاخمة للسلسلة الجبلية تشير إلى أن تاريخ هذه الجثة يعود إلى زمن بعيد يتجاوز عدة قرون، وأنها لرجل يدعى مكابي اشتهر بالنصب والسرقة، ولكن لم يكن ينصب أو يسرق من الفقراء، فقد كان يستهدف سرقة الأغنياء وبخاصة الذين تحوم حولهم شبهة الفساد، ثم يذهب بحصاد كل ما يسرقه إلى الفقراء ويوزعه عليهم، أو بالأحرى يتقاسمه معهم. ومن ثم اشتهر بروبن هود الجزائر. وتحكي الأسطورة أنه لما انكشف أمره بدأت مطاردته، فما كان منه إلا أن تسلق هذا الجبل وعاش هناك معتمدا على ما يصطاد من حيوانات وما يحصد من ثمار الأشجار النامية على الحافة الجبلية. ولكن لم تدم حياته على هذا الوضع كثيرا، حيث تجمد من البرد الشديد داخل المغارة التي تأويه. والسؤال الذي يطرح نفسه: كيف اختفت جثة رجل الثلج الغامض في جبال الجزائر؟ هناك أكثر من رواية أغلبها يجنح إلى الخيال، حيث يرى البعض أن اختفائها جاء مفاجئا بعد موسم ثلجي عنيف لم تشهده الجبال من قبل، اتسم بالكثير من الصواعق والبروق التي كانت تضيء الجبال بشكل مخيف. وقد سجل غير واحد من السكان المحليين أنهم شاهدوا ما يشبه طائر ضخم يفرد جناحيه الكبيرين ويضرب رذاذ المطر الغزير محلقا إلى الأعلى ثم يغيب عن الأنظار تماما. لقد ربطوا اختفاء جثة رجل الثلج باختفاء هذا الطائر الغامض. هذه رواية متداولة. أما الرواية الأقرب إلى الواقع والأكثر تصديقا وهي التي نميل إليها، مفادها أن منطقة المغارة كانت قد شهدت في إحدى المواسم الصيفية وعلى غير العادة تغير مناخي فجائي نتج عنه ارتفاع درجة الحرارة لبضعة أيام، مما أدى إلى تحلل الجثة ونهش الحيوانات الضارية لها. ولكن يظل هناك سؤالا محيرا ويمثل لغزا عصيا على الفهم والتفسير حتى الآن: هل رجل الثلج هذا هو روبن هود الجزائر حقا، أم رجل قادم من بعيد استطاع التأقلم مع الجليد؟ شاركنا برأيك. نرحب بتعليقات مشاهدينا الكرام، ونأمل أن تتسم التعليقات بالآراء الجادة التي تحظى منا بكل تقدير واحترام. ولا تنسوا الدعم والاشتراك في القناة.